الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعليك وأصحابك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعليك وأصحابك يا نبي الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا